احنا مش قله، دي اخر حاجه قلتها له يا بيه عشان احسسه ان الند للند. قام قال لي حط الند في حته غريبه وقام عمل كده. محمد هاني مش انسان عادي، لا ده انطوائي وحيد سعيد هدفه نشر الرهاب الاجتماعي العالمي. السلام عليكم، وحشتوني. اول حاجه الف مبروك على الدوري 6-0. تاني حاجه مفيش اي مبرر ان انت ما تدينيش لايك الا لو انت برمزاوي، ومفيش حاجه اسمها كده، فاديني لايك. انزل اديني اللايك وتعليق واشتراك والدنيا جميله من اول الفيديو، ويلا بينا. الفيديو ده هيعجبك ان شاء الله. بدأ ماتش الاهلي وفاركو بان مفيش مفاجآت، احنا هنقضي عليك وهناخد الدوري، وحتى السكور اللي انت خدته ده مش مفاجأة، احنا اديناه لفرق كتير قبل كده. واعتمد عماد النحاس على ان الماتشات العظيمة بتخلص في الدقايق الاخيرة، بس احنا هنجيب جول في كل الاوقات وحتى الدقايق الاخيرة، وشوف ايه العظيم فيهم واحتفل بيه. اما مدرب فاركو فده سيبه دلوقتي، ده نزل محمد فخري عشان يلحق يعوض الجولين اللي دخلوا فيه، قام شال 4 غيرهم. المهم الشوط الاول كان تمهيد لعلقة، فاركو اتطحن، وده بدأ في الدقيقة 9 بعد كورة في رجل مروان عطية يديها لبن شرقي اللي يقفلوا 2 من فاركو على اساس يقطعوها وكده، فيبصيها بينهم توصل لكوكا اللي يعرضها لعمي وسام، وهوبا 1-0 للاهلي. وبعدها في الدقيقة 32 لعيبة فاركو بتدافع في امان الله، فجأة يطلع لهم بن شرقي فنت هنا على سبرنت هناك، يلاقوه على الخط بيبصي لوسام، وهوبا 2-0 للاهلي. عشان تخلص الاحداث على كده وقرر اديلك ملخص الشوط الاول من وجهة نظر طبق البطيخ العظيم ده. اي حركة الا تضيع الدوري، انا مجنون، هحرق كل البنادول اللي في السوق. والخط ده اعمل عليه ايه؟ خطة السلم. انا مسميني الامن والامان، يعني طول ما انا واقف الشبكة دي هتفضل طاهرة. طهرة ايه؟ دول فاضل لهم حبه ويشخوا عليها. انا جاي اقول لك حاجه واحده، فاركو مش بالسهوله دي يا امام. سلام يا امام. اعمل ايه يا رب في الموقف ده؟ انزل مربع يتفاجئوا ويضيعوها؟ احنا مش قله، دي اخر حاجه قلتها له يا بيه عشان احسسه ان الند للند. قام قال لي حط الند في حته غريبه وقام عمل كده. الصفطازين الف عمل مفعول ودماغي عليت، وانا دلوقتي بسلم نفسي الحكم الرايه والاف بي اي. الله، انا عشت الموقف ده من 10 دقايق، ما تجدد بقى او سيبني صدها. انت بتطلع ايه يا عم؟ انت بتطلع ايه؟ الحق يا ابراهيم. باله داخل ومش شايفنا ليه؟ احنا نزلنا جدول ولا ايه؟ لا عندك، احنا ما عندناش حارس يشيل من نفس اللاعب اكتر من 2، دي عادات بلدنا. الحمد لله على السلامه. استعد للشوط الثاني. قبل الشوط الثاني انت في حضره فقرتنا المعتاده، اسرار وخبايا المستديره، بس بمقدم جديد شبيه محمود صلاح. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده من برنامجكم اسرار وخبايا المستديره، وقلت لكم باكتشافات جديده هتغير من مسار الكوره في القاهره والمعادي وبتوع الرهاب الاجتماعي والانطوائيين. محمد هاني مش انسان عادي، لا ده انطوائي وحيد سعيد هدفه نشر الرهاب الاجتماعي العالمي. فلو بصينا على الانطوائية سنجد أن من سماتها تفضيل البقاء في مكان واحد، وبتطبيقه على محمد هاني سنجده طوال مسيرته في النادي الأهلي. وبالرجوع للانطوائية فهناك 9 علامات تعرفك إذا كنت شخص انطوائي. 9 هو عدد سنين بقاء محمد هاني مع ناشئين الأهلي قبل صعوده للفريق الأول. الحمد لله اجتماعي وفقير وبجناب. ما تاخد إثبات جديد، يميل الشخص الانطوائي إلى التكرار. التكرار هو عادة الشيء نفسه. محمد هاني فاز بدوري الأبطال 3 مرات وخسر النهائي 3 مرات، كما أن اسمه بالكامل يتكون من محمد هاني جمال، وبجمع حروفهم تصبح النتيجة 12 على 4، وهو عدد أهداف محمد هاني في الدوري طوال مسيرته، تصبح النتيجة 3. الرقم 3 الذي يحمل معاني إيجابية جامدة وحظ سعيد وبتاع. محمد هاني كان ذكر إن هو سعيد بفوزه بالبطولات مع الأهلي. في ناس كتير سألتني أنت عملت فورمتك دي إزاي؟ الحقيقة إن أنا خففت خضار وزودت ده. المهم خد الناهية الأخيرة. بالنظر لعمر محمد هاني سنجد ولد في عام 1996. 1996 هو العام الذي أصدر به كتاب الضغوط النفسية نافذة على الصحة والمرض. 1996 النفسية، الاضطرابات النفسية الانطوائية. وبشق الخيوط إذا محمد هاني مش إنسان عادي، لا ده انطوائي وحيد سعيد هدفه نشر الرهاب الاجتماعي العالمي. بشكر الكابتن الكبير اللامع مهند على الاستضافة الجميلة دي، وبوعدكم بالظهور في حلقات جديدة من برنامجكم أسرار وخبايا المستدير. العالم مش هيشوف سعادة تاني. الحمد لله على السلامة. الشوط التاني كان أشبه بساحة ملاكمة، فاركو اختار فيها يكون الكيس عشان يتضرب بس، وده بدأ في الدقيقة 54 بعد فرصة من السماء لشيكا، اتطرد عشان ما يشيلش كل اللي فات واللي جاي لوحده، فينزل حارس طيب جديد يقف مكان شيكا في الفاول اللي من ساعة طرد شيكا، فيشوط عليه وسام قنبلة 3-0 للاهلي، عشان عماد النحاس يهيج بقى وينزل معلول وقفشه وحسين. وفي الدقيقة 64 كرة عند قفشه يديها لإمام ويتحرك، فيديها للأسطورة قلبنا علي معلول، فيديها حتة من بتوعه توصل لوسام عشان يسوبر هاتريك 4-0 للاهلي. وبعدها الاهلي يلاقيها ماشيه فيزيط، وفي الدقيقه 74 وسام ابو علي يشبع من الاهداف، فيقرر يدوق طعم الاسيست، فياخد كره من نص الملعب ويتحرك بيها، يقابله لاعب من فاركو يكومه ويقوم معرضها توصل لحسين اللي يعمر
ويديها صاروخ 5-0 للاهلي عشان تخلص بمزيكا في الدقيقه 93 بعد كوره مع امام يديها لمروان عطيه اللي يعدل، ويديها خارجي عظيم يوصل لحسين الشحات اللي يرجعها بكعب جدع توصل لامام يخليها هداف الدوري و6-0 للاهلي. وبس عشان فرقه مش هيشيل اكتر من كده وانا تعبت الصراحه، فخد ملخص الشوط الثاني من وجهه نظر جدعنتك في اللايك اللي انت اديتهولي او اللي انت لسه ما اديتهوليش فهتديهولي. بصيها هنا عندنا ثغره، الحمد لله من وسط الهزيمه بكسب لقب الزنجي الجدع. انا جديد في الحراسه يا جدعان، وبعدين فين حته الفاول اللي قالوا لي عليها؟ انا لا شايف لا طوب ولا مسلح. هوبا كل دول بيحتفلوا بالنطه بتاعتي. كتاب حراسه المرمى وحده الباص ما ذاكرتهاش، اتفضل بهدلنا. التلفزيون باظ يا ابني، كل ما احاول الاقي الواد ده بيحتفل وبيزود صباع. في مشهد الختام. مشهد ختام ايه؟ هنجدد له. انا رجعت لمستوايا بقى، انقذت الهوا مرتين وشاخد في الدفاع 4 مرات. يا جدعان عيب يا جدعان، يا جدعان عيب، مش عاوز اعملكوا زي يا جدعان، والله انا عيان وتعبان لك لا تطلع ميتين ابوكوا يا جدعان. اهرب منين؟ بيجلدوا كل اللي لابسين اسود. احنا هننقذ فاركو دلوقتي. ايه ده؟ انا اوت وانا جون. اتمنى يكونوا بيحتفلوا بدخولي. يعني الاهلي ما سابلكش جول شرف حتى؟ لا ادهاني صايمه. الاهلي اتغير قوي في السنين الاخيره. انا فاشل. الحمد لله على السلامه. انا جاي اقول لك شكرا وتسلم على وجودك عشان كملت معايا الفيديو لحد هنا، واتمنى تكون كل الفقرات اللي فاتت عجبتك، بالذات بتاعت محمود صلاح لان دي الجديده يعني. فلو عجبتك قول لي عشان خاطر اثبتها، يا اما ارجع ابو المهزل من تاني. وبس كده، انا كده خلصت. ما تنساش تعمل لايك وشير وتعليق والاشتراك. سلام.